السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا مطعم تمن كبدة. أنا اشتريت الحاجات دي من مطعم تمن كبدة في الأقصر، شارع حي الفيروز، قصاد الفرن المصري. الفرع اللي هو هناك ده، مش الفرع التاني يعني. هو كمان بيبيع حواوشي وكبدة. أنا جبت منه حواوشي اللي هو الكلاسيك العادي، البلدي، مش الاسكندراني. وجبت كمان منه كبدة الشرقاوي اللي هي كبدة بالردة. وادي الباكجينج قدامكم، عبارة عن يعني الساندوتش ومعاه المخلل بتاعه، وفي كاتشب كمان. ده الحواوشي هنبتدي بيه الأول. شوف طعمه حلو ولا مش قوي يعني. بس قبل ما نشوف ونقيم، يا ريت اللي مشتركش في القناة يشترك حالا ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ادي الحواوشي، يعني الحشو بتاعه معقول، ما هواش قليل قوي ولا هو كتير قوي، في المتوسط يعني. طعم الخلطة كويس جدا. بس العيش حاساه طري شوية، معرفش هل يعني لما اتحط في العلب بتاعته كده ولا هو من الاول كده يعني. بس هو يعني حاطط زيادة عن الحواوشي اللي انا متعودة عليه، طماطم متقطعة فيه. مش لحمة وبصل بس يعني. وانا فتحت المخلل اهو. المخلل حطه في كيس زي ما انتوا شايفين على ما فتحته، عشان ما اعطلكمش يعني. وبعدين بس المخلل بتاعه بصراحة يعني ايه، ني لسه. حتى طعم التوم لسه واضح فيه كده، وهو كمان لسه يعني ما تخللش كويس. بس مش مشكلة المخلل، المهم الحواوشي نفسه كويس إلى حد ما. مش حاجة واو يعني، ما أبهرتنيش، بس في نفس الوقت مش وحش يعني، طعمه في المتوسط. وادي سندوتش الكبدة، كبدة الشرقاوي مع سلطة الطحينة ومخلل برضو. بصراحة أنا مش هقول أسعار، لأن الأسعار كل يوم يعني بتزيد. الفترة دي الواحد ما يقدرش يحكم على الأسعار، حاجة مش متسيطر عليها خالص. ف يعني على ما نزلت الفيديو كده أكيد طبعا الأسعار زادت يعني. فهنتكلم بس عن الطعم وعن يعني الباكجينج والحاجات دي. كبدة الشرقاوي يعني عادية في المعقول برضو، ما هياش واو وما هياش وحشة. بس يعني انا مش حاسة بطعم تتبيلة قوي فيها، ما فيش حاجة ابهرتني فيها يعني. طعمها عادي جدا. يعني حاسة ان الحواوشي احلى شوية كمان. الحواوشي فيه طعم كده ظاهر اكتر يعني. ده هنقول تاني ان هو المحل اللي هو في الفيروز، مش مش اللي في نزلة المدينة. وادي المخلل، ده خيار مخلل وفلفل، يعني هو لسه مستواش. وبتنجان، ده بتنجان زي ما حضراتكم شايفين. نحط حتة مخلل كده على اساس يعني ايه، يدي كده حرشنة للموضوع يعني. سلطة الطحينة برضو مش قد كده، عادية جدا واقل من العادي. سندوتش الكبدة مش قوي بصراحة، يعني الحواوشي احلى منه اكتر، يعني اكتر بكتير. ودي تجربتنا في تمن كبدة اللي في الفيروز،
ناحية فرن العيش المصري، قصاد فرن العيش المصري أكاديمية الفيروز، في التقاطع هناك، التقاطع في الفيروز يعني. وادي الكبدة بوريها لكم، هي شكلها كويس بس التتبيلة وكده مش واضحة فيها، ما أبهرتنيش يعني، عادية أو أقل من العادي كمان يعني.